محمد تفضل. تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى حلاوتك والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. يا سلام. سلم يا عين يا عين يا عين. نعم هلا نعم. إنه يعلم الجهر وما يخفى أحسنت بارك الله فيك. ونيسرك لليسرى أحسنت يا حبيبي أحسنت. جميل ما شاء الله. جميل بافتخار.